السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله كنا درنا الحلقة الماضية في الإكسل، وهذا إن شاء الله نزيدو نكملو ونتعرفو على الإكسل مزيان، وغادي ناخدو الإكسل اليوم باش نزيدو نتعرفو عليه إن شاء الله. حنا دخلنا لاباج تاع الإكسل، غادي نشوفو غادي نديرو نخدمو واحد الحاجة مهمة في الإكسل اللي كنعرفوها واللي كيعرفوها بزاف تاع الناس، هي لا فاكتور ولا الدوفي اللي خاصنا كنحتاجوه ضروري باش نخدمو بها ان شاء الله. فمثلا عندك شي محل ولا عندك شي شركه ولا عندك شي حاجه، ضروري خاصك تكون تعرف كتخدم لا فاكتور ولا الدوفي. الى الفاكتور ولا الدوفي يعني تقريبا كيف الدوفي كيكون قبل ما تبدي تخدم، ولا فاكتور ملي كتخدم اولا كتبيع كتعطي الفاتوره ديالك هي لا فاكتور. ان شاء الله نبداو الدرس ديالنا. هنايا لا فاكتور خاصنا نخدموها بالاكسل. علاش كنخدموها بالاكسل ما نخدموهاش بالوورد؟ لان الاكسل كيحسب لنا داك الشيء منظم وطريقه حديثه وطريقه سهله جدا. يعني واخا تكون عندك فاتوره اخرى ان شاء الله تبغي ديرها ولا لا فاكتور اخرى، بلا ما تولي تكتب هذاك الشيء وتولي تعاود هذاك لي فورمين، انما تكتبهم في الاول وما تعاودش كل مره دير حاجه جديده. شنو غادي نبداو ناخدو الاكسل ديالنا؟ نبداو مثلا تحت الخانه الاولى غادي نكتبو ديزيناسيون، يعني الماده اللي باغيين نخدمو بها. ديزيناسيون كنمشيو هنايا بغينا نكبرو الخانه ديالنا، كنكليكيو هنايا وكنجرو شحال ما بغينا نكبروها ولا نصغرو. يعني مثلا ديزيناسيون كنديروها شويه كبيره. كان الخانة الثانية كندير فيها الكونتيتي. الخانة الثالثة نديرو مثلا بري يونيتير اور تاكس، يعني هنايا خاصنا نعرفو واش هي اور تاكس ولا تي تي سي، غادي نعرفو ان شاء الله كل مرة نعرفو حاجة شوية. هنايا أخيرا مونطون اور تاكس تاعي كذلك. هما حنايا خدينا الحاجات الأساسية في لافاكتور، هما هاد 4 تاع الحوايج اللي يكونوا عندنا. مثلا ديزيناسيون غادي ناخدو مثلا بي سي اش بي كور اي 5 مثلا اي 5. مثلا ناخدو دي في ار كاتشين. مثلا ناخدو كاميرا مثلا 2 ميجا بكسل، ولا مثلا ناخدو ديسك دور مثلا ناخدو ميكرو. مثلا ناخدو كذلك كنديرو مثال باش كابل الى اخره، مثلا الى اخره. نمشيو للكونتيتي. مثلا عندنا الكونتيتي حنا شحال كل حاجه شحال فيها الكونتيتي. مثلا نديرو هنا 2، هادي نديرو هنا مثلا 4، الكاميرا نديرو مثلا هي واحد 15 ولا 14 مثلا. ديسك نديرو مثلا واحد، ميكرو نديرو فيه واحد 4، الكابل نديرو مثلا واحد 150 متر، يعني 150 متر. كنمشيو بري اور تاكس. هنا البري اور تاكس كنعطيوه يعني حنا نكونو عارفينو. حنايا بحال عندنا محل عارف الثمن تاع داك البيسي ولا عارف الثمن تاع داك الدي في ار، خاصني نحطو مثلا نديرو 2500 درهم. مثلا دي في ار نديرولو 450 درهم. كاميرا نديرولها مثلا 200 درهم. ديسك نديرولو واحد 650 درهم. ميكرو نديرولو واحد 170 درهم. الكابل مثلا نديرولو 4 دراهم اولا 5 دراهم. المهم يعني مثال هذا. كنجيو هنايا مونطو اور تاكس، هنا اللي خاصنا كيحسب لنا، هنا اللي كنحسبو، هنا نديرو قواعد. ولكن قبل خاصنا نمشيو هنايا غادي نديرو مثلا توتال اور تاكس او توتال تي في او توتال تي تي سي. باش كنديروهم هنايا مثلا غادي نكتبو توتال اور تاكس، ولكن توتال اور تاكس غادي يكون في هاد الخانه هنايا. يعني هاد الخانات ما غاديش نحتاجوهم. ملي ما غاديش نحتاجوهم شنو خصنا نديرو؟ غادي نجيو نسيليكسيونيو هاد توتال اور تاكس، يعني هاد الخانه الاولى والخانه الثانيه والخانه الثالثه، باش كتجيني في الوسط وتجي في واحد المنظر زوين. شنو غادي نديرو؟ نمشيو هنايا فيزيوني اي سونطري.
فيزيوني اي سونطري. ملي كنكليكيو عليها كتجينا هاديك توتال اور تاكس الوسط، وكتولي هادي كامله هادوك 3 خانات كتولي خانه وحده. كذلك عاوده نمشيو هنايا نديرو لها سيليكسيوني فيزيوني اي سونطري، سيليكسيوني هاديك الخانات 3 فيزيوني اي سونطري. كذلك نمشيو اللي موراه فيزيوني اي سونطري. كنجيو نكتبو هنا توتال اور تاكس، هنا نكتبو مثلا تيفيا، وهنا نكتب توتال تي تي سي. انا دابا خدمت الجدول ديالي، دابا خاصني نخدم القواعد الاساسيه. خدمت الجدول ديالي مثلا غادي نجي هنايا نديرو الجدول ديالنا، نديرو سيليكسيوني الطابلو، كنمشيو هنايا نديرو تو لو بوردوري باش يتبوظ لنا الجدول ديالنا. ناخدو شويه مزيان باش يبان، ناخدهم هادو مثلا هاد لي بيري نديرهم سونطري ونديروهم كرا، ونزيدو لهم بلاطاي مثلا نديرو لهم واحد 12 ولا باش كيبانو لنا. كذلك هادو حتى هما كرا نزيدو لهم بلاطاي 12 لانهم كيما نقولو هادو هما الاساسيين وهادو السلع ديالك. هنايا التوتال اور تاكس مونطو اللي غادي نحسبوه. اشنو غادي نحسبو؟ كتقولنا القاعده، غادي نحاول نكتب لكم هنا القواعد. غادي ندير هنايا هادي فيزيوني سونتر باش نكتب لكم القاعده ديالها. لكن سيليكسيونيهم كنكتبو يعني مونطو كيساوي لنا، هذه القاعده العامه كما نقولوا، كيساوي هو البري في الكونتيتي، يعني البري فوا الكونتيتي. خاصنا نكونوا عارفين هاد القواعد، وهاد القاعده راه معروفه، يعني غادي ندير لكم بلون احمر، سيليكسيونيها نديروها بلون احمر باش نعقلوا عليها. يعني المونطون كيساوي لنا بري في الكونتيتي، يعني هنايا نديرو بري في الكونتيتي يعني الثمن في الكميه، غنديرو تساوي بري كما قلنا هذيك الخطره الحلقه الماضيه، يعني الكونتيتي عندنا هو 2، يعني هي فين راها من خانه بي 2 يعني بي 2 في البري اور تاكس، يعني هنا في كونتيتي على البري، كونتيتي في البري ولا البري في الكونتيتي، يعني نفس العلاقة، يعني هي سي 2. ها هي كنوضع على اونطري كيحسب لنا في المبلغ هو 5000 درهم. كنجيو كما كنا في الحلقة السابقة، مبقاش كل وحدة نحسبها راسها، انما نمشي هنايا كنختار هاد الاخر وكنجر تعطيني الحساب كامل، هو كيعطيني الحساب بكل شفافية ووضوح. يعني هاي كنجيو نكليكيو هنايا، يعني هي بي 4 فوا سي 4، كنكليكي هنايا هي بي 3 فوا سي 3 الى اخره، حتى مثلا هنايا بي 7 فوا سي 7. كنجيو هنايا التوتال اش تي، توتال اش تي نجيو هنايا نديرو عاود هكا القاعدة ديالنا، توتال اش تي هو تساوي هو لا صوم ديال تاع المونطو، توتال اش تي هو لا صوم تاع المونطو. هذه معروفة هاد القاعدة، يعني هذا زائد هذا زائد هذا زائد هذا زائد هذا زائد هذا. كاين جوج طريقات، كاين طريقة شوية صعيبة وكاين طريقة شوية ظريفة وزوينة وسهلة. نشوف الطريقة الأولى. الطريقة الأولى كنديرو تساوي، يعني هذه فين راها كما نقولوها دي 2، نديرو دي 2 زائد دي 3 زائد دي 4 زائد دي 5 زائد دي 6 زائد دي 7 كما قلنا في هذيك الحلقة الماضية. يعني أهم حاجة في الإكسل هي هاد تساوي، إلا مدرتش تساوي هي مدرنا والو.
يعني دي 2 دي 3 دي 4 دي 5 دي 6 دي 7 يعني دي 2 دي 3 دي 3 دي 4 دي 5 دي 6 دي 7 وانتهينا يعني هما اللي كاينين. مطاولة اونتر، مطاولة اونتر كيعطينا المبلغ يعني المجموع تاع هاد السلعة اللي كنا شريناها. ولكن حنا فهادي عندنا مثلا غير هاد 6 تاع المنتوجات ولا لينا شويه ساهله، ولكن حنايا عندنا مثلا بزاف تاع المنتوجات مغاديش نبقى انا بخانه بخانه نخدم، انما غادي نمشي نديرو قاعده اخرى غادي نديرها لكم هنايا ولا نرجعوها نمسحو ونوليو نديرو تساوي كما قلنا تساوي. اهم حاجه عشان نكتبو صون نحلو قوس نشوفو الخانة الأولى فينا هي هادي، نديرو 2 بوان حتى الخانة هادي ونبلعو القوس، يعني كنقولولو اجمع لنا من الخانة دي 2 بوان حتى الخانة دي 7. هنا ضروري 2 بوان، ماغاديش يكون بوان فيرغيل ولا فيرغيل ولا شي حاجة أخرى، يعني كنقولولو جمع لنا من دي 2 حتى دي 7. ملي كديرلو هاد 2 بوان هو راسو كيدير له واحد الكادر زرق، ها هو باش يبان واضح، يعني من هذيك الخانات كاملين كيجمعهم كنوطيو على المجموع هنا كيعطينا المبلغ ديالنا اللي بغينا. او لا بحال مبغيناش نديرو هذيك تساوي، يعني كاينه واحد الطريقه هي نفس هذا الاخر ولكن هي سهله. كنكليكيو هنايا ما نديرو لا تساوي لا والو، كنمشيو هنا للسيغما كنلقاو صون، ها هي مكتوبه صون كنكليكي عليها هو راسو كيقول لي واش نحسب لك لا صون من دي 2 لدي 7، يعني اللي كنا كتبناها حنايا هو كيعطيها لنا اوتوماتيك. كتقول له واش غادي نحسب لك هذا المجموع، كتقول له اوكي ندوز على اونطري ويحسبها لك، يعني طريقه سهله. هذا هو توتال اش تي. كنمشيو للتيفيا. التيفيا شنو هي واحد الضريبه اللي كتاخذها الدوله من الضرائب. شنو كانت تساوي التيفيا؟ التيفيا كتساوي هي توتال اشتي هنايا عندنا منتوجات عاديه، يعني ماشي شي حاجه تاع ترونسبور وماشي شي حاجه تاع كونسوماسيون كيما مثلا القهوي ولا الريستورون، يعني كنكونوا عندنا المنتوجات الباقيه كاملين كتكون عندهم في 20، يعني كنديرو نديرو فوا 20%، يعني تيفيا كتساوي لنا هو التوتال اور تاكس، يعني هاد التوتال اور تاكس نضربوها في 20%. يعني كنجيو دابا حنايا في الاكسل عندكم هاد القواعد عامه باش نكونوا عارفينهم باش نقدروا نخدموا. الا ما كناش عارفين هاد القواعد ما يمكنلكش تخدم في الاكسل ما تكونش تعرف شي قاعده. هنايا شنو كنديرو؟ نديرو تساوي، ضروري ديما كنا نقولوا تساوي. واش قلنا هو التوتال اشتي؟ توتال اشتي شنو هو هذا المبلغ، يعني فين راه في دي 8 كنكليكيو عليه، يعني دي 8 في 20%، يعني هذا المبلغ كنضربوه في 20% ولا 0.2 هي 20%. وطاو على اونطري غادي يعطينا المبلغ ديالنا الحقيقي اللي غادي نحسبوه، اللي هو هذا هو اللي يخرج لنا في التيفيا. نمشيو لتوتال تي تي سي. توتال تي تي سي كذلك نديرو توتال تي تي سي. شنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا هي توتال اش تي زائد تيفيا، يعني التوتال تي تي سي هو اللي كادي يخلصو الكليان كامل، يعني هو التوتال اش تي يعني اور تاكس اللي كتحطو نتايا وكتزيد عليها ديك القيمه المضافه تاع الضريبه يعني التيفيا اللي كتزيدو وكيخلصو الكليان، يعني هذا هو اللي كنقولولو توتال تي تي سي هي توتال اور تاكس زائد تيفيا. هنايا كنمشيو بكل سهوله نديرو تساوي ضروريه دائما. كنا توتال اش تي يعني هو هذا، يعني هو دي 8 زائد تيفيا اللي هو دي 9،
يعني هذا زائد هذا، وكنوطاو على اونطري وكيعطينا المجموع تاع التوتال تي تي سي. هنايا كنكون خدمت لا فاكتور ديالي، هنايا كملنا لا فاكتور ديالنا ها هي موجوده. هذا هو الاساس في هاد لا فاكتور. ان شاء الله في هاد الاخر خصنا نكونوا عارفين هاد القواعد باش نخدموا هاد الجدول ديالنا في الاكسل عادي وبكل سهوله. مثلا كنا ناخذ مثال اخر، مثلا جا شي اخر قال لنا 5 تاع البيسيات، بلا ما نولي نحسب ولا نخر اوتوماتيكمون كيحسب لك كل شيء بسهوله ودقه وبلا ما تلت كل مره تعاود هاد لي فورميل. نشكركم بزاف. نمشيو نديرو اونجستريسو كيما مداري كنا نقولو، نديرو مثلا سميتو اكسل 2، ناخذ البيرو ولا ونديرو اونجستري. هذا هي الحلقه ديالنا اليوم، ان شاء الله تكون عجبتكم، وان شاء الله نشوفوا مره الحلقه القادمه لا فاكتور من درجه اخرى اللي كتكون شويه صعبه على هذه. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.